كنت عايز اتكلم في موضوعين اتنين بس مش كتير، يعني هما موضوعين اتنين بس. بعض من جماهير الوداد، بقول بعض مش كل جماهير الوداد، اللي هم الاندر ايدج اللي لما يلفوا في اللايفات عمالين يلفوا على الفيديوهات في الكومنتات. تمام. يقول لك انت ما زلت تبكي، هو انت لسه بتبكي يا ابني؟ فين ببكي وانا بقول لك هات المنديل؟ انت طول ما انت بتتكلم انت مش هتعمل حاجه، مش هتفعل. يعني احنا عندنا بنقول اللي بيتكلم ما بيعملش، واللي بيعمل ما بيقولش. تمام. فانت عمال تتكلم، انت مش فاهم تاريخ الاهلي ولا تاريخ ناديك ولا فاهم اي حاجه. الاهلي قادر ياخد البطوله من قلب بلدك. انت لسه مشجع كوره اول امبارح بس، فمش عارف التاريخ، فاهم حاجه؟ فبالله عليك اتوكس على عين امك واسكت. ده شخص. تمام. تعال بقى الجزء التاني، بعض جمهور الزمالك بعيدا عن السوشيال، الاطفال برضو اللي طايحين في اللايفات فرحانين فيكم مش عارف ايه، بس احنا مش عارف ايه. يا ابني اهدى اهدى واكبر، اهدى واكبر. انت بتتكلم ليه؟ طب انا فريق، انا النادي الاهلي بلاعب نادي الوداد في نهائي افريقيا. تمام. انت ايش دخلك يا حصاله؟ يعني انت ايش دخلك انت يا حصاله؟ انت بقالك 3 سنين بتطلع حصاله. يعني انت عايز ايه؟ مالك انت؟ فيك ايه؟ ايه اللي مضايقك؟ ريح. اهدى اهدى شويه يعني، ريح كده. والبعض التاني اللي هو عارفين الريتشاوي اللي هو الاهلي بيلعب صن داونز. انا جنوب افريقي، انا جنوب افريقي ابا عن جد. طب هوب الاهلي لاعب الرجاء، انا رجاوي. رجاوي يا باشا، انا رجاوي خلاص. خلصنا. الاهلي لاعب الترجي، انا تونسي ومولود في رادس. الاهلي هيلاعب الوداد، انا ودادي. ودادي. كفاياكوا قرف، اقسم بالله كفاياكوا قرف. انت هتبص لنفسك ازاي في المرايه؟ اهلك بيبصوا لك ازاي يا راجل؟ اتقي الله. كفاياكوا قرف والله، الواحد بيشوف بلاوي.